السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة. اليوم نتحدثوا على المهمة اللي قام بها الربان في جديرية. تفضل. من بعد كل mission بوحدها راه كان سميتو هذا واحد ال convoi ديال الجديريه، convoi كنقولوا convoi باش ت ravitailler l'unité اللي الجديريه بعيدة من الزاك، ومن الزاك تيمشي ليها كلشي. convoi prévu باش يخرج الصباح. الصباح مشينا بكري، وكان معنا الكولونيل الله يرحمه ابراهيم وسطو اللي كان شد ال secteur الزاك، ومشينا حتى للجديريه، وقال لك راه غادي يباتوا في الكرام في ال plat ديال الحماده. مشينا حتى لتما ما لقيناهمش في ال plat ديال الحماده، مازال عاد غيخرجوا من الجديريه، عاد خرجوا. ومع كان داو ليهم واحد جوج ديال الديارات اللي كانوا سميتو ال deuxième régiment اللي كانت تما في جديريه، داو ليهم deux ديار لزاير، بقاو حيله ناقصين في القوه. حنا رجعنا وقال لهم سميتو رجعنا سميتو كنتسناو حتى يخرج ال convoi ويشد ولا يوقع شي حاجة عاد نمشيو intervenir. وحطينا سميتو جلسنا شويه. ملي وصلوا للحمادات تاكاهم بوليساريو، جابوا واحد la force مجهده على دوك les deux ديار، عيطوا علينا، مشينا تنجريو غير من سميتو هاد الحمادة تيبانو لي les champignons ديال الدخان. مشينا quand même dirigé نا F5، كانت تضرب تمايا الطيارة حربيه هي اللي كتجيها، تنوريوه ديالنا فين كاينين والعدو فين كاين، وبقات عليهم الضرب الاولى الضرب الثانية وسميتو، يعني بعدا حيدات هذوك الضغط ديال الحرب، بداو هربانين بوليساريو. تقادنا l'essence، جينا عمرنا تاني، رجعنا بقينا معاهم، باتوا في الحماده. والغد ليه عاود صيفطوا ليهم groupe اخر من الزاك، كان فيها المرحوم بن العرفاوي، كولونيل بن العرفاوي الله يرحمه. مشينا تبغاو يتلاقاو معاهم، ايوا سميتو حيت دايرين بيهم تما، سميتو دايرين بيهم واحد المنظر لو تقريبا لوس dispositif ديالنا. جاو واحد الكراب فيه سميتو un petit mouvement de relief وسي 17 جيب مسمرة تما. ومشيت انا مشيت مع البيما، عندنا مشكل في ال Bell l'hélicoptère ديال الضرب. مشيت مع ال pilote ديال البيما وقلت له ديرهم من جنبي، درت عليهم تلقى 17 جيب كلها متجهة جهة ال dispositif ديالنا وتقريبا داخلين في. بقيت ن corriger لهم، باقي عندهم واحد deux pièces d'artillerie، جوج الكانوات باش كيضربوا. تنقول له تيضرب نقاس، تيضربونا من هاد الجهه، يقول له نقاس نقاس، غير قربت لهم هما يهربوا. 17 جيب صوار، زيد زيد augmenter زيد، تمشاو. وهذاك ال pilote البيما قال لي كي درتي تشتيهم؟ قلت له 17 جيب بحال بحال، ال convoi ديالنا فيه citerne، فيه كاميو، فيه ايمال، فيه سميتو باين، فيه بيتو، فيه هادو كلهم مصفين وعاطين وجههم لجهة ال dispositif. هما هادوك حيت هما ما عندهمش ما كيديروش استكشاف، يعني لا سميتو يقلبوا بوليساريو كي داير، هما تيديو بما شوية كبر تتهز اكثر من ال Bell، تيديو السلعة ويجيبوا سميتو les passagers، الخدمات، لا محل الخدمات اللي كتهم العسكر. جاي الغد كيف جاي بالعصاوي قرب عليهم، جا واحد جوج جيبات في وسط من ما بين ديالنا والعرفاوي بيناتهم. وانا قلت له ب l'anglais، كان هو دار stage ميريكان، قلت له ها كاين ها كاين، قلت له راه واحد جوج جيبات واقفين لكم في الطريق زعما باش يبرزطوكم. قلت له بانوا لكم feu. هما عندهم واحد ال système ديال l'écoute مجهد بزاف على ديال الميريكان. كنهضروا واحد ما كاملاش 5 minutes، 10 minutes، كيقبطوا ال fréquence. كانت عندهم la table russe، حتى من بعد غادي نجبدوها في واحد الحلقه، وكيدخلوا وكيهربوا. واللي سمعت، قلت له هذوك جوج جيبات صوتوا فيهم هما الاولين، سمعوه هما يهربوا. عاد مشاو جمعوا ديالنا وعاودوا وقفوا معاهم توصلوا للزاك. والغد ليه جايين عاوتاني، الغد ليه فاش تما والغد ليه جايين للزاك. مشينا عاود سميتو، مشينا بليبال ومشى سميتو البيما، كان عندهم واحد ال blessé à évacuer. مشى البيما، حنا مشينا لقى واحد البرد مجهاد، واحد البرد. D'ailleurs l'équipe ديالي لاحو قربوا يوصلوا للمحبس. درت انا كان سميتو وانا يبان لي واحد جوج ديال واحد ستة ديال الجيبات ديال البوليساريو تابعين ال convoi. عيطت على F5، يعني صحاب الحرب، وغادي تنقول لهم غير continuez، الدنيا هانيه. ما بغيتش يسمعوني بان راه عيطت على هذوك، لان كنهضروا مع F5 في la VHF، يعني في واحد الراديو اخر، وهذاك ما كيدخلوش فيه دغيا، ما كيدخلوا في FM MPRC 10، دغيا كيدخلوا. عيطت عليهم، قلت لهم ها كاين، ها كاين، ها هما تابعين ال convoi، راه هما بسته معزولين بوحدهم. وهو وجايين ليهم، تنقول له هذاك مول البيما هز ذاك ال blessé ديالك وسير بحالك ما تطلعش. قلت له من تما هو للزاك قريبه. تسمعوا هبطت عليهم F5 les bombes. قال لي راه ال tir حدانا كنسمعوا. قلت له غير continuez، نغوز نغوز وما تديش في داك الشيء، سيروا انتم بحالكم. دقدقوهم عاوتاني، تقول لهم رجعوا قلبوا على الموتى وقلبوا على les dégâts وداك الشيء. راه ما كيكون عنده mission ديالو ويوصل هذاك الشيء للزاك. ما تيجيو هما كيجمعوا الموتى ديالهم ويجمعوا سميتو. من الاخر كيديروا la photo باش يعني ال commandement، الحكومه، ال commandement ديال سميتو راه كيعرفوا كتضرب F5، كيدوز عاوتاني يسجل ويصور، وكيشوفوا الفرق وكيصوروا المقابر، لان ما كيدفنوش الموتى ديالهم، ما كيدفنوهاش في تندوف، ممنوع. حتى محمد عبد العزيز ديالهم راه دفنوه في المنطقة العازله جهة تيفاريتي، حيت هو ماشي جزائري، ما يتدفنش في الارض الجزائريه. كيدفنوا القبوره، كيصوروا دابا شحال من قبر كاين، ومن بعد عاوتاني يدوز la photo يقلبوا يشوفوا شحال من تزاد وشحال نقص. هادشي باش هما كيعرفوا، لان باش تمشي ماشي حرب continue، يعني حرب خاطفه، حرب العصابات. وحرب العصابات صعيب تستنزف الدولة كما كانت، ها الفيتنام، ها بزاف ديال الأمثلة. Mais المغرب الحمد لله استنزفوا هما وبقات الدولة صحيحة، وكان كل شيء كيعاونهم، كل شيء، ميريكان، الاتحاد الاوروبي، الروس. الروس تباع ما تيعاونوهمش، عين كذا سميتو. القذافي الثروة ديالو كلها حطها ليهم، ما كان شي سلاح تيسبقونا فيه. وبعض الدول العربية منهم سميتو ليبيا وسوريا، كانوا واحد الربعه دايرين clan de fermeté، يعني جبهة الرفض، فيها العراق، فيها سوريا، فيها اليمن وفيها ليبيا. وكنا ديك الساعة واحد الوقت درنا اتحاد مع ليبيا، اتحاد، وهذا سميتو خرجوا واحد القرار، سميتو واحد سميتو القرار ديالهم على الصحراء الغربيه، وفيها القذافي زعما اللي حنا وياه راه دايرين دولة وحده، الاندماج هذا. ناض الحسن الثاني الله يرحمه جرى عليه، فك هذاك سميتو داك l'union، الاتحاد المغربي. Les Anglais قديما اللي غزاو وغلبوا هتلر، اللي ملي كيتغلبوا. كيرجعوا يجلسوا، تيقول لك علاش تغلبنا؟ باش فاتنا l'ennemi؟ اش عنده؟ كي دار؟ كيدرسوا. المهم نرجعوا حنا بعدو من السياسه، واخا كتدخل فينا ما تنبغيوش ندخلوا فيها، هي كتدخل فيك. رجعنا للزاك، نرجعوا للزاك، ساكنين في الدوار، معنا مالين الدوار، يعني ما هو الزاك كانت قديمة مغربيه، ما داخلاش في هذه الصحراء الجديدة اللي كيقولوا الصحراء، وفيه قبائل، فيها الرقيبات وفيها ايت يوسا. ايت يوسا مزيانين مع المغرب، الرقيبات كانوا وغير بهم وداهم للجزائر وقال لهم غادي ديروا دولة ديالكم، غادي ديروا. هما ما كيخموش واش يمكن، واش ممكن، واش غير ممكن، لان الجزائر مبنية على الكذوب. كاع سميتو الدول الشيوعية القديمة كلهم تيكذبوا على الشعوب ديالهم. مازال الدول ديالنا واخا كانت فقيرة ولا شي حاجه، ما يكذبوا شي حاجة اللي ما كتبانش ولا شي حاجة بان اللي عين باين، راه ما كيكذبوش، تيقول لك ما عندنا عندنا ما عندنا. اما هادوك تيصنعوا كل شيء ويدوزوا للشعب اللي بغاو. تيوهموهم. كي endoctriner هم وعايشين بالكذوب حتى دابا، تيتفضحوا مازال تيكذبوا وهما تيثيقوا بالكذوب ديالهم. ما لا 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 القضية ديال العقلية ديالهم ولا شي حاجة راه مسيرها فرنسا، عفوا، هما مسيرهم فرنسا. الجزائر ما كايناش الجزائر، الشعب مسكين الله يكون في عوانو، وفرنسا كتفقر فيهم، كتفقر فيهم. كان تينتج القذافي 1,800,000 baril ديال البترول ومعيش معاه كاع افريقيا والعرب وكل شيء الناس، والجزائر 2,800,000 baril يوميا، والجزائريين خدامين في ليبيا، خدامين في الخليج، كيلوحوا راسهم يمشيو للبحر وكل شيء. تطبق عليهم جوع كلبك يتبعك، الخيرات ديال البلاد ما ياكلهم الشعب. شحال خسروا على بوليساريو؟ شحال دبلوماسية والرشوه وهذه، تكون 1000 مليار ديال الدولار. عفوا، كون يستغلوها ويصيبوا بها البلاد ويودوا كل شيء، ولكن هي ماشي عندهم استقلال مزور، ماشي استقلال. استقلال كانوا فيها اوروبيين في 1830 وكيجيبوا les Européens من كل قنت، داروا الفيرمات، داروا لوزينات، داروا، تقواو، جا طلبوا الاستقلال بما فيها الجنرالات ديال فرنسا. كان بغا accorder لهم de Gaulle الاستقلال لان فيها اغلبية اوروبيين، ما شوية داروا فيه يمكن الجماجم ديالها سميتو، قال لهم ما تعطيهمش الاستقلال. اش داروا؟ داروا لهم واحد الاستقلال مزور مع FLN، كانت تتعاونوا مصر وداكشي، تيكذبوا عليهم شويه، جمعوا les FLN وعطاهم الاستقلال وعطاهم يحكموا منهم بالمله. وهي اتفاقية ديال الاستقلال ما كايناش، اتفاقية ديال تحكموا وتبرعوا وداك الشيء كله ديالنا، داك الشيء اللي الصحراء الشرقية اللي حيدوا المغرب كيستغلوها فرنسا، اللي حيدوا المالي كتستغلها فرنسا، اللي حيدوا النيجر كتستغلوا فرنسا، اللي حيدوا ليبيا البلاصة الكبيرة اللي فيها غدامس ولا شوية اللي فيها البترول بزاف وداك الشيء حيدوها لليبيا وحيدوا لتونس، وهذا حيد وضم الجزائر كتستغلها فرنسا، والجزائر هي اللي دايرة القنقومه، زعما هي اللي كتاكلنا، وبقى داك التكوني الى يومنا هذا باقي كياكلوا فرنسا. وملي كتهضر الجزائر على هذا راه كيخربقوا، راه السينما راه ما يقدروش. بوتفليقه قال له تعوضوا دوك الناس اللي تقصحوا بالنووي، التجارب النووية في سميتو. خرج لهم كتعقلوا، خرج لهم 10 المليون دولار تعويض لهذوك الناس. ملي قال له بوتفليقه اراها، قال له لا، راه دارت في ارض مغربيه. هما يضربوا طم، سكتوا على هذيك ديال التعويض ديال سميتو، سكتوا. قال له راه ارض مغربيه، زعما فهم راسك، راه الا هضرتي راه ديك ارض مغربيه. وداخلين كي الشيطان، كياكلوا من هنا وكياكلوا من هنا، وتلقين عباد الله كيتسبوا، سب سب سب. باش هذا ما باغيش كاع تفهموا اش عند الجزائر في الصحراء ديالنا، اش بغاو فيها. بغا يعاونوا داك الشعب، يعني الشعب يقرر المصير ديالو. واش هذا الشعب ما عجبكش اللي عاونك وداخل معاك وحداك وكل شيء، وعاونك في زعما في الاستقلال المزور ديالك، وداير معاك كل شيء، دور فيه باش تشجع واحد الشرذمه ما هي حتى صحراويه. والله يعفو عليهم.